السلام عليكم خوتي اخوان، كيف ما كتشوفوا معايا هذه ماكينة الحسان، جبتها من تيمو بثمن لا يعقل. جبتها لل client ديالي، جاتني اليوم، جبتها من عند livreur. هاد الماكينة ديال الحسان ماكينة ديال الشكل على شكل فرعوني. هانتوما غادي نفتحها وغتشوفوا هاد الماكينة ديال الحسان. ها هي الاخوان، صراحة كيف ما كتشوفوا ها هي المنظر ديالها بالكرتونه ديالها بكلشي. هانتوما الاخوان شنو المفاجاة اللي غادي تلقاو في هاد الكرتونه من غير ماكينة الحسان الفرعونية. شوف شحال زوينة تبارك الله. شوف الطريقة، شوف كيفاش شوف الشكل زوين لانها تحسن لك كلشي وجهك كامل. هذه دابا كاملة zéro، هذه كاملة zéro، يعني تحسن لك الوجه ديالك كامل. حتى الا بغيتي تحسن حتى راسك تحسنوا بها، كلشي تحسنوا لك. هذه تعاد اختار اي حاجة تحسنها لك. هانتوما الاخوان ديالها هذه فرعونيه، يعني ماكينة الحسان، ماكينة الحلاقة الفرعونية، وبثمن جد مناسب. الاخوان غادي نصدمكم الا قلت لكم شحال الثمن ديال هذه، غادي نصدمكم. وهاي كيفاش كتخدم، كنبركو على هاد البوطونيه دابا راه تقريبا تجي مشارجي. هانتوما ها هي، هاك تبارك الله راه هنا اي حاجة كتحيدها لك. ها الشعر هنايا كتضرب على الشعر، يعني ماكينة غزاله تبارك الله. كتبك على هاد البوطونه فقط، طريقه الاستعمال ديالها هي طريقه الاستعمال ديال الماكينة. هاد البوطونه هاي اللي كتشارجا. المهم نطفيوها. ها هو ها التليفون ديال ريدمي تيمسي راه هي تخدم لك هنا، كتشارجي هنا بهاد التليفون ديالك. والمفاجاه هنا من غير هاد الماكينة الفرعونية عاطينك واحد الحوايج لانهم كيجيو معاها، ما يمكنش يكون يجيو معاها، فهمت؟ عاطينكم شاطي ديالها 4 المشطات، رقم 1 ورقم 2 ورقم 3 ورقم 4 على حسب القياس اللي بغيتي دير انت. بالنسبة للوجه راه كتحسن التبعات ديال ال zéro ضرب لك الوجه كامل. هذه على حساب الشعر اللي تحسن شعرك، ها هي داير لك المشطات رقم 1 رقم 2 رقم 3 ورقم 4. والمفاجاه الزوينة لان كتجي مع هاد الكرتونه هو ال chargeur ديالها، خايب ديال ال chargeur تدير غير الراس ديالها. ها هو ال chargeur ديالها كتركبها هنايا، كدير راس وكتشارجها، كتخلي واحد السويعه ديال المكانة بما تشارج مزيان. راه شوف تشارجي غير ساعة ديال المكانة، تصور تضرب بها شهرين 3 شهور، تضرب بها شهرين 3 شهور انت كتحسن بها وما كتشمش من ال charge، يعني ما كتحتاجش التلفزة كل سيمانه كتحسن وجهك، ماشي كتحسن يوميا. 3 شهور 4 شهور عاد كتشارجيها، فهمتوا الاخوان؟ وهنايا غادي نوريكم هاد اللعيبة ديال هاد المشيطه هادي. حسب ان الزغيبات كتحيدهم، كتبقى شي حاجة هنايا لاصقه ولا شي حاجة كتحيدها بحال هكا. نشوف واش باقا شي حاجة هنا. هنا كاينه الورقة ديالها طريقه الاستعمال، هاهي هذه الوريقه ديالها. صافي هادشي اللي كاين، هادشي اللي عطا الله. هذه الوريقه ديالها من جات المعلومات كيف تخدمها وما كلشي كاين. اذا هذه هي ماكينة الحسان، ماكينة الحلاقة الفرعونية. اللي خاصو اي حاجة مرحبا بكم. وغنقول لكم الثمن ديالها، ما غاديش تصدقوا، ما غاديش تصدقوني الا قلت لكم الثمن ديال هذه شحال كتعمل. كتعمل فقط 45 درهم حتى 50 درهم، ما بين 45 حتى 50، ما كتعداش 50 درهم. هذه ما بين 45، هذه سير سول عليها، سير جيبها من هنا شحال كدير، كدير 60 درهم. هذه غير قليله 60 درهم، الا لقيتها ب 60 درهم، 60 درهم 70 درهم، راك موفر لك دابا، موفر لك 15 درهم ديال الرخاء وفقط في تيمو. اللي خاصو شي حاجة مرحبا والف مرحبا. غنخلي لكم النمرة ديالي، نخلي لكم النمرة ديال الواتساب هنايا في الفيديو وتواصلوا معايا، فهمتوا الاخوان؟ تواصلوا معايا يكون الخير ان شاء الله. صافي الاخوان، الى اللقاء في فيديو اخر ان شاء الله.